هل تعلم أنه يتم إنتاج أكثر من 12 مليار رغيف خبز حول العالم يومياً بمعدل يتجاوز 140 ألف رغيف في كل ثانية تمر علينا الآن في مصانع عملاقة لا تتوقف خطوط إنتاجها اللامتناهية أبداً؟ لكن وراء هذه الأرقام المرعبة تختبئ حقيقة مظلمة. يعتقد الكثيرون أن الخبز هو مجرد طحين وماء وخميرة، رمز للبساطة والغذاء الأساسي للبشرية منذ آلاف السنين. لكن ما لا تعرفه هو أن الرغيف الذي يشتريه الملايين اليوم من السوبر ماركت لم يعد نتاج طاه محترف أو فرن تقليدي، بل تحول إلى منتج صناعي معقد. والمشكلة الكبرى تبدأ من العنصر الأساسي فيه، الدقيق. ما لا يخبرك به أحد أن هذا الدقيق الأبيض الناصع تم تجريده تماماً من فوائده، وتمت معالجته بمبيضات كيميائية قاسية ليتحول داخل أجسادنا إلى سموم خفية ترفع السكر في الدم وتنهك المناعة والأمعاء مع كل قضمة. أهلاً بكم في نظرة داخل المصنع. سنأخذكم اليوم في رحلة تكشف أسرار صناعة الخبز، ونعرض لكم حقيقة ما يفعله هذا الدقيق بجسدك. وهل هو حقاً لقمة العيش التي تمنحك الطاقة، أم أنه فخ كيميائي تأكله كل يوم دون أن تشعر؟ القصة الحقيقية تبدأ قبل المصنع بكثير، وتحديداً في المساحات الشاسعة لحقول القمح العالمية التي تمتد لآلاف الكيلومترات. في الماضي كان القمح نباتاً برياً ينمو وفقاً لدورة الطبيعة وفصولها، لكن مع انفجار الكثافة السكانية وطلب الأسواق المتزايد تحولت هذه الحقول إلى ساحات إنتاج صناعي بامتياز. ولتحقيق أعلى إنتاجية ممكنة خضعت بذور القمح لعمليات تعديل وراثي مكثفة عبر العقود الماضية، والهدف كان إنتاج سلالات قصيرة الساق ومقاومة للظروف المناخية القاسية. هذا التعديل نجح في مضاعفة المحاصيل بأرقام فلكية، لكنه تسبب في تغيير التركيبة الجينية للبروتينات الطبيعية داخل حبة القمح، وعلى رأسها الجلوتين. المشكلة لا تتوقف عند الجينات، بل تمتد إلى ما يرش فوق هذه الحقول. فحتى تضمن الشركات حماية المحصول من الآفات، يتم تغريق الحقول بأطنان من المبيدات الكيميائية القوية، وأشهرها مادة الغليكوفوسات. تشير العديد من التقارير إلى أن بقايا هذه المواد تلتصق بالقشور الخارجية للحبوب، وتنتقل معها مباشرة إلى المراحل التالية. وتحت أشعة الشمس الحارقة يقف المزارعون والخبراء في الحقول اللامتناهية لإدارة واحدة من أعقد عمليات الحصاد الآلي على وجه الأرض. المشهد يبدو كمعركة هندسية، حيث تتحرك الحاصدات الجبارة التي يصل طول الواحدة منها لحجم منزل متنقل، وتلتهم الأخضر واليابس في طريقها بسرعة وقوة مذهلة. تقوم هذه الآلات العملاقة في آن واحد بقطع السنابل وفصل الحبوب الذهبية عن القش، وتنقيتها من الشوائب عبر غرابيل داخلية ذكية، لتختصر جهداً بشرياً كان يتطلب أسابيع في مجرد ثوان معدودة. الأرقام هنا لا تكذب، فالمصانع تنتظر خلف الحدود، والماكينات تعمل دون توقف لتجميع آلاف الأطنان في ساعات قليلة. لكن هذا المشهد المبهج للحصاد يحمل في باطنه حقيقة مغايرة. فهذه الحبوب المتدفقة ليست كحبوب القمح التي عرفها أجدادنا، إنها محملة بأسرار تعديلها الجيني وبقايا المواد الكيميائية والمبيدات التي تم رشها بها طوال أشهر نموها، وتتحرك الآن في طريقها نحو المطاحن لتتحول إلى ذلك المسحوق الأبيض المثير للجدل. فور تفريغ الشحنات داخل صوامع مصنع الطحن الشاهقة، تبدأ العملية القاسية التي تدار عبر غرف تحكم إلكترونية بالكامل. تتدفق ملايين الحبوب عبر سيور ناقلة مجهزة بأنظمة فحص بصرية دقيقة، وهنا يتدخل العمال والتقنيون لمراقبة تدفق القمح وضمان توجيهه بشكل صحيح عبر الآلات. ومن ثم تندفع الحبوب أولاً إلى ماكينات التقشير والترطيب، وفي ثوان معدودة تقوم هذه الآلات بفصل حبة القمح وتجريدها تماماً من قشرتها الخارجية، وهي الردة وجنين القمح الداخلي. هذا الفصل ليس عشوائياً، بل خلفه سر مادي تخفيه الشركات. فالزيوت الطبيعية في جنين القمح تجعل الدقيق يتلف بسرعة، وإزالتها تمنحه صلاحية تمتد لسنوات على الرفوف. ما يتبقى بعد هذا التجريد هو النشاء النقي والجلوتين فقط، وهو مسحوق ميت يفتقر للفيتامينات، كما أن لونه يميل إلى الرمادي ولا يصلح للتجارة الحديثة. هنا يفتح المصنع أبواب المختبرات الكيميائية، ويتم نقل المسحوق إلى غرف معالجة مغلقة لتضاف إليه غازات ومبيضات كيميائية قاسية مثل غاز الكلور أو بيروكسيد البنزويل. الهدف الوحيد من هذه المعالجة الكيميائية المرعبة هو تدمير الصبغة الصفراء الطبيعية
ومنح الدقيق ذلك اللون الأبيض الناصع الخادع الذي يفضله المستهلك. هكذا يخرج الدقيق من المطاحن في أكياس ضخمة مسحوقا أبيض ناصعا، لكنه خال من الحياة، ليتجه في شاحنات جديدة نحو المقصد النهائي، مصانع الخبز الكبرى. عند بوابات مصانع الخبز الكبرى تصطف شاحنات الدقيق الأبيض الناصع القادمة من المطاحن، حيث يتدخل العمال وفنيون المختبرات فوراً لسحب عينات سريعة وفحص درجة الرطوبة والجودة. وبمجرد صدور إشارة الموافقة، تقوم مضخات هوائية عملاقة بسحب أطنان الدقيق عبر أنابيب فولاذية تمتد لتربط الشاحنات بقلب المصنع، ومن ثم يندفع الدقيق الأبيض كالسيول الجارفة عبر الأنابيب الفولاذية ليستقر في النهاية داخل أوعية العجن العملاقة. في هذه اللحظة يتجلى دور العنصر البشري، حيث يقف العمال والتقنيون بملابسهم الواقية للإشراف على خط الإنتاج، ويقومون بإضافة المكونات الأخرى كالماء والملح والخميرة بأيديهم وبمقادير دقيقة. وفي نفس هذه اللحظة يضيف العمال مركبات خاصة تعرف بالمحسنات، والتي تحتوي على إنزيمات صناعية ومواد مثل برومات البوتاسيوم. هذه الإنزيمات هي السر التكنولوجي للمصانع، حيث تقوم بتفكيك النشويات وتغذية الخميرة بشكل فائق السرعة، لتختصر وقت التخمير التقليدي الذي يستغرق ساعات طويلة إلى مجرد دقائق معدودة. وبمجرد اكتمال وضع المكونات، تبدأ الأذرع الحديدية للعجانات الضخمة بالدوران بسرعة وقوة مرعبة، لتدمج هذا الخليط وتضربه بقوة لعدة دقائق حتى يتحول إلى كتلة عجينية متجانسة هائلة الحجم. هذه الحركة الميكانيكية العنيفة مصممة لتنشيط بروتين الجلوتين وجعل العجين مطاطياً وقابلاً للتشكيل. وبعد انتهاء عملية العجن، تنقل هذه الكتل الضخمة آلياً إلى غرف التخمير الكبرى، وهي بيئة مغلقة يتم التحكم في درجة حرارتها ورطوبتها بدقة فائقة. هنا، وبفعل المفعول السحري للإنزيمات الصناعية، يتضاعف حجم العجين بسرعة هائلة، وتبدأ الغازات بالانتشار داخله لتمنحه القوام الإسفنجي، ويخرج تحت رقابة العمال مستعداً للخطوة التالية. يخرج العجين من غرف التخمير ككتلة واحدة عملاقة لتبدأ مرحلة التشكيل الهندسي. تتدفق هذه الكتلة اللينة نحو آلات التقطيع الآلي الجبارة، والتي تعمل بشفرات حادة وسريعة للغاية، لتقوم بتقسيم العجين إلى قطع صغيرة متطابقة تماماً في الوزن والحجم بالجرام، دون أي مجال للخطأ. تتدحرج القطع عبر سيور متحركة متجهة إلى آلات الكبس واللف، وهي ماكينات تضغط على العجين وتشكله حسب نوع المنتج المطلوب. ويقف العمال على طول هذه السيور لمراقبة حركة القطع بدقة، واستبعاد أي قطعة قد تلتصق بالماكينة أو تخرج عن المسار الصحيح لضمان انسيابية خط الإنتاج. وبعد التشكيل يتم فتح بوابات الأفران النفقية العملاقة، وهي أفران شاهقة الطول تمتد أحياناً لعشرات الأمتار، وتعمل بوقود الغاز أو الطاقة الحرارية المستمرة. يدخل الخبز في رحلة خطية بطيئة ومحسوبة بالثواني، حيث يتعرض لدرجات حرارة هائلة وموزعة بانتظام تزيد عن 200 درجة مئوية، لتنضج آلاف الأرغفة في آن واحد وبشكل متطابق. وبمجرد خروج الخبز من الأفران النفقية وهو يغلي من الحرارة، لا يمكن تغليفه فوراً، وإلا تسبب البخار المحتبس في تعفنه خلال ساعات. هنا تتدفق الأرغفة الذهبية عبر سيور لولبية صاعدة شاهقة الارتفاع تسمى بأبراج التبريد، حيث تدور الأرغفة في الهواء الطلق لعدة دقائق حتى تنخفض حرارتها تماماً وتصل إلى الدرجة المثالية للتعبئة. يقف العمال والتقنيون في نهاية خطوط التبريد لفرز المنتج فرزاً نهائياً، حيث يستبعدون بأيديهم أي رغيف تعرض للتشوه أو الاحتراق أثناء الطهي. وبمجرد التأكد من جودة الدفعة، تندفع الأرغفة المتطابقة نحو آلات التغليف الآلي السريعة، والتي تغلف الخبز بأكياس بلاستيكية مفرغة من الهواء ومحكمة الإغلاق في أجزاء من الثانية. وفي المشهد الختامي داخل المصنع، تنقل الصناديق عبر رافعات شوكية ضخمة إلى أرصفة الشحن الخارجية، حيث تنتظر أساطيل جديدة من سيارات التوزيع لنقل الخبز إلى المتاجر والسوبر ماركت. هكذا تنتهي رحلة حبة القمح داخل القلاع الصناعية، لتصل إلى يد المستهلك في غلاف أنيق يخفي خلفه كل هذه التعديلات والمعالجات الكيميائية. عندما تأكل قطعة من هذا الخبز، تبدأ داخل جسدك سلسلة من التفاعلات الحيوية المعقدة وغير المتوقعة. المشكلة الأساسية أن هذا الدقيق الأبيض المكرر والمجرد من أليافه يتحول في ثوان معدودة داخل الأمعاء إلى سكريات بسيطة،
مما يتسبب في رفع مستويات السكر في الدم بشكل حاد وسريع، تماماً كما يفعل تناول السكر الأبيض النقي. هذا الارتفاع المفاجئ يجبر البنكرياس على ضخ كميات هائلة من الإنسولين للتعامل مع هذا الفيضان من السكر، ومع تكرار هذه العملية يومياً ولعدة مرات مع كل وجبة، تصاب خلايا الجسم بالإرهاق وتظهر مشكلة مقاومة الإنسولين، وهي الخطوة الأولى والأساسية نحو الإصابة بمرض السكري من النوع الثاني وتراكم الدهون العنيدة في الجسم. كما أن الأمر لا يتوقف عند الوزن والسكري فقط، بل يمتد إلى الأمعاء والمناعة، فالجلوتين الحديث والمعدل جينياً والذي أصبح شديد التعقيد بفعل أساليب الزراعة المعاصرة يلتصق بجدار الأمعاء الدقيقة كالغراء، ومع مرور الوقت يمكن أن يتسبب في إحداث ثقوب مجهرية تؤدي إلى متلازمة الأمعاء المتسربة، مما يسمح للسموم وجزيئات الطعام غير المهضومة بالمرور إلى مجرى الدم. هذا التسرب يستفز الجهاز المناعي للجسم، فيبدأ في مهاجمة نفسه، وهو ما يفسر الانتشار المرعب في الآونة الأخيرة لحالات حساسية الجلوتين واضطرابات الجهاز الهضمي والانتفاخات المستمرة، وحتى صداع الخمول الذي يعاني منه الملايين دون أن يدركوا أن رغيف الخبز اليومي المليء بالمحسنات والمبيضات هو السبب الأساسي وراء كل ذلك. أمام هذا الواقع الصناعي المعقد، لا يعني الأمر الاستسلام أو الحرمان، بل البدء في اتخاذ خيارات ذكية تعيد للجسم توازنه. الخطوة الأولى تبدأ من المتاجر، فعند وقوفك أمام أرفف المخابز لا تنخدع باللون البني أو الشعارات الرنانة مثل خبز القمح الكامل، بل يجب قراءة قائمة المكونات في الخلف للتأكد من خلوه من الدقيق الأبيض المكرر ومحسنات الخبز والزيوت المهدرجة. البديل الحقيقي يبدأ بالعودة إلى الطبيعة والبحث عن الخبز المصنوع من حبوب كاملة بنسبة 100% لم تمر بآلات التجريد والتبييض مثل قمح السرايا القديم أو خبز الشعير أو خبز الشوفان الكامل. هذه البدائل تحتفظ بنخالتها وجنينها، مما يعني تدفقاً بطيئاً ومتزناً للطاقة في الدم دون إجهاد البنكرياس أو رفع الإنسولين بشكل مفاجئ. كما تبرز خيارات أخرى ممتازة أثبتت جدارتها عالمياً، مثل خبز الخميرة الطبيعية أو السوردو، والذي يعتمد على تخمير بكتيري طبيعي يستغرق أياماً. هذه العملية الطبيعية تماماً تقوم بتفكيك بروتين الجلوتين المعقد والامتصاص المسبق للنشويات، مما يجعله سهلاً جداً على الأمعاء ولا يسبب الانتفاخات أو الحساسية كالخبز الصناعي السريع. في النهاية، يجب أن ندرك أن رغيف الخبز تحول من أبسط وأقدم قوت عرفه البشر إلى أعقد منتج هندسي وكيميائي يخرج من خطوط إنتاج عملاقة. إن إدراكك لما يحدث خلف كواليس المصانع والمطاحن هو سلاحك الأول لحماية صحتك وصحة عائلتك، فالخيار دائماً يبدأ من وعيك، وما تقرر أن تضعه على مائدتك اليوم يحدد شكل صحتك غداً. إذا صدمتك هذه الحقائق وجعلتك تعيد التفكير فيما تأكله، فلا تبخل علينا بالضغط على زر الإعجاب، واشترك في القناة وفعل جرس التنبيهات لتكون أول من يرى أسرار المصانع والمزارع القادمة. شاركنا برأيك في التعليقات. هل ستستمر في شراء الخبز التقليدي أم ستبدأ بالبحث عن البدائل الطبيعية؟ نراكم في الفيديو القادم لنكشف معا سراً جديداً خلف الكواليس.